أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم तख्ती नंबर 1 حروف مفردات ستویلشی जुदा जुदा लिखली شوی حروف تا حروف مفردات ویلشی او حروف مفردات طول 29 حروف دی. الف با تا ثا جيم حا خا دال زال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا